صباح الخير البنات، تكون لاباس عليكم. فقت قبيله شويه، درت حريشه كطيب اي بما طابت كندير ميسون. البنات تكون لاباس عليكم. اليوم سي لو ويكاند، جي بلو دو كيك كيما راكم عارفين. ديما كنصايب دي كيك في ميزون بور لو بتي ديجوني، مي تقال ليا وبغيت نصايب ان كيك ديال السميد والكوك، مي ما عنديش الكوك دونك فيها ما نخرج. اون بليس اليوم جو بونس غادي ندير لي كورس دونك في اسباني، دونك جو بونس حتى نمشي. كنت غدا كاع هادشي اللي خاصني، سي بوغ سو درت شويه د الحرشه باش نديباني حتى لي فخوي مابقاوش عندي. دونك فوالا، نتمنى تكون لاباس عليكم. قولوا لي كومون سا سي باسي لا رونتري بور فو. ما عنديش بوكو دانفورماسيون، جو سي با ان فيت واش في المغرب كلشي رجع يقرا في ليكول ولا باقي داكشي ا ديستانس. دونك جو سي با، قولوا لي كيفاش دازت لا رونتري، واش مشيتو، واش vous suivez les cours à distance. دونك بون مهم انا جو بونس نمشي نغسل الماعن كما العاده بما دارت لي الحرشه et puis je vous retrouve après les filles. كنت كنماكيي، attendez. كنت جو me maquille et يلاه وصلت لي زيو، درت المونطان كامل بقاو لي غير العينين صراحه. اي جو مسو دي علاش لا ما نوريكمش ماكياج اللي غندير، باسكو جو في sortir من هنا واحد 30 de minutes pour aller faire des courses en Espagne. Et qui dit faire des courses en Espagne dit ma كنديرو un petit tour pour se balader avec mes amis, parce que j'ai 26 ans, j'ai pas encore le permis, donc voilà, je suis encore dépendante pour genre pour mes déplacements. espérant que هاد العام ندوز البيرمي. مي فوالا البنات، اللي شايفين واحد الفيديو ديال واحد المراه كانت كتسوق واحد الفواتور اللي كانت كتقول يا ربي نكون غير كنحلم. اشاك فوا كنقول انا فاش غادي نشد البيرمي جو في فير لا ميم شوز، اي سي بور سا عندي داك الخوف بحال هكاك. مي بون فوالا. دونك بغيت ندير ان ماكياج في لي طون فيولي. دونك خديت مي دو باليت، هادي ديال W7 وهادي ديال تكنيك، بجوج راه رخاصين بزاف. بغيت ندير ان ماكياج فيولي. جو في بورتي واحد لا روب اصلا ديجا شفتوها، اي جو في بروندر هاد لا كولور هادي. جو كومونسي باغ لا ميتر في لو كرو. كنت باغا اون كولور ان بو بلو باستيل مي ما عنديش. Donc voilà, c'est pas facile. Entre كاع دوك لي باليت اللي عندي ملقيتش لا كولور اللي بغيت. هذه كتسمعوا الصوت اولغا حدايا كتاكل كتشرب، حيت دايره لها كامين هنا في الحمام ودايره لها كامين في لاكوزين باش فين ما مشات تلقى داكشي بروكسيميتي. ودابا راه كتشرب الماء الا كتسمعوا لق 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 لق. alors et après je vais mettre la couleur même هنا sur toute la paupière. allez voilà. ما عنديش مرايه هنا. بغيت شي كولور تكون هكا فونسي، كولور نوار.
pour mettre mon racine inférieur. Et ouais, celle-là elle est pas mal. Donc, je prends le pinceau d'Yali. Par contre, les autres, je vais faire les autres. Voilà, je vais faire les autres là. Et après, je pense à dire que palette là, mais je vais faire les عمرني ما درت شي مكياج في هاد ليطون. Il est pas mal la couleur. كنحاول نزرب باسكو بزاف خصني نحدد الكسوه ديالي. الا En fait, علاش درت لا كولور ميم في البوبيير باسكو عقلتو فاش كنا جربنا هاد لي باليت هادو سو سون دي فار ا افي يا اما كيجيو خفاف يا اما خاص ضروري ديرهم تحتهم اون باز كولوري باش كيعطيو كسر. سي بور سا درت هاد لا كولور باش اي اون فونكسيون ديال لا كولور اللي كديرهم تحتهم كيعطيو كولور مختلفه اشاك فوا. جوتيليز هذا ديال دوبل 7 et puis je vais prendre la couleur les têtes. Oh là là. Bref, ما كيبانش لكم مزيان مي سي سور غادي يبان لكم من بعد فاش غادي نوريكم في الشمس. دونك بقى ليا غادي ندير شويه ديال فار بوبيير نوار من التحت ان كرايون بلون لداخل. Je n'ai pas mis une couleur claire. On va dire que la couleur est le point interne. Ouais. Ouh là là, c'est rosé. Il s'est est comme clair. Ouh là là, mais c'est pas grave. On dit un trait de liner. Et on se retrouve après. Les filles, moi je n'ai pas les com, mais voilà. Pas assez clair. Je pense parce que les immeubles mais voilà en gros ce que j'ai fait. Et à dire la robe je pense déjà un haul. Mes cheveux je sais pas encore je sais pas. Donc voilà, on se retrouve après. Ouf, les filles دخلت باسكو كنت كنجمع لي كورس يلا ستفت كلشي بقاو لي لي كروفيت خصني نقيهم عاد نكونجليهم. جينيرالمون سي دي بونسي كندير في اول الشهر كنحاول ناخد لا بلوبار دي تروك دون جي بيزوان اون فونكسيون دو لا ليست ديال لي ريسيت لي غندير باسكو ديما كنوجد اون ليست دو ريسيت على لافونس ديال لي بلا لي غادي ناكل. دونك فوالا غنمشي نقي لي كروفيت باش نكونجليهم اي بي عاد نجي نديماكي معكم comme ça نوريكم ما روتين et voilà. Bon, on se retrouve après. فوالا نقيت مي كرافيت غادي نقسمهم على ميكات وغادي نديرهم في فريكو و جو بونس غادي نطيب شي كيكه جو في فوار وعاد نمشي نديماكي. لي في جو سوي مورت تدير شي وحده قلتولوت ولا قبيله كانت وحده قلتولوت فاش كنت كنخلط كيكه. يلا صايبت كيكه خليتها. المهم غادي تشوفوا لي زيتاب في لا فيديو مي خصها ترتاح قبل ما ندخلها للفران environ 30 minutes. Donc j'en profite pour démaquiller. Vraiment le maquillage est devenu bzaf. Ça a bien tenu. Voilà. الناس بزاف كانوا كيديروا لي كولور دابا بداو يديروا في المهم لي ماكياج اوتونال. انا عاد جاني على لي كولور. المهم غادي نديماكي غادي نستعمل هاد لو ديماكيون
هادشي علاش بغيت نديماكي معاكم باش نوريكم هاد الديماكيون هذا. نهضر لكم عليه شويه ديال ايف روشي حيتاش زوين بزاف، داير بحال الزيت، ما كتحتاجوش دي كوطون. هادشي اللي كيعجبني في هاد لي ديماكيون بحال هادو، سي كو vous n'avez pas besoin de coton. عرفتي ملي جمعت دوك لي كورسه البنات استصخفت. j'aime bien organiser les trucs في لي بلاكار و فريغو، وكنفرق داكشي على ساشيات صغار، خصوصا داكشي اللي يدخل الفريغو باش فاش كنحتاج شي حاجه كنجبدها. هبط الزيت هنا ولي دوكو سخفني داكشي. اوغوزمون مشيت تقديت مع مي زامي، طلعوا معايا الميكات باسكو ساكنه في 5 ايطاج، يا با داسانسور. واسمح لي على لو فيزاج باش كنهضر معكم. اي داكشي ثقيل ما نقدرش نطلعو به، امبوسيبل. المهم لو ديماكيون اون كيسيون سي هذا ديال ايف روشي بور كامومي، هو اللي استعملت تقريبا هاد الشهر اللي فات. واعر زوين بزاف، الثمن ديالو مزيان في المتناول. كما كتشوفوا كنحيد به كلشي، اي بي غادي نغسل وجهي بالماء كيولي بحال الحليب. كنغسل وجهي مزيان، كنشفو ماشي كنشفو، قبل ما نشفو كنغسلو بالجل نيتوايون et après je m'hydrate le visage. غنستعمل اخر قطيرات من هاد لو ماسك دو نوي aujourd'hui. ما ننساش لو كو نتوما بزاف عندكم شي شتا ولا والو، حنا طاحت عندنا شويه الشتا وعاود رجع لو بوطون. C'est bon, ça part dans le truc produit fini. Je vais chercher un autre produit pour demain, pour ma routine demain. je pense نخليه حتى نحك سنيناتي، مازال غناكل. غناخد ناكلش باسكو المهم اليوم كليت الحشره في الصباح، اي بي كليت ان بوتي ساندويتش فاش خرجت مع لي زامي في كايسي. اي دابا ما فيهش غادي ناخد ما لقيتش دي فروي زوينين في لاسباني، حتى الغدا نمشي عند الخضار. غناخد اون كلاص، شريت دي كلاص و بوغ ريغاردي ما سيري. نسيت ما قلت لكم باسكو اخر مره فاش قلت لكم كنتفرج هاد لا سيري سميتها وجهي بيت سميتها سوتس ديال دوك المحاميين اللي كل مره كتجي من قضيه. قلت لكم شي با ترو فان، مي فينالمون ساليت هذيك لا سيري. عجبتني باسكو بلو tu avances dans les épisodes plus c'est intéressant. et puis le personnage ديال comment il s'appelle le personnage principal، هما اصلا كاين بزاف الابطال صراحه ما كاينش غير واحد، مي يا ان بيرسوناج كي ما فريمون attiré mon attention. سميتو هارفي في لا سيري. c'est un homme de charisme. limite ça te donne envie انك تكون محامي، تبدل الميتي carrément. il a tellement de caractère que ça te donne vraiment envie de regarder la série. et voilà j'ai fini la série. عجبتني دونك البنات الا بغيتو تفرجوا فيها نصحكم بها، زوينه. تقدر ما تعجبكمش في الاول، مي بلو سا افونس بلو كتزيان لا سيري. اي ميتنون بديت واحد لا سيري كضحك. دوكو وصلت دابا لا سيزون قبل الاخرى، بلاتي شويه وفاش نكون كنتفرج نوريكم شنو سميتها. المهم دو توت فاصون غادي نخلي لكم اللين فين كنتفرج لي سيري ديالي. انا لي سيري كنتفرجهم في نتفليكس، واللي ما كاينينش في نتفليكس كنتفرج فيهم واحد السيت سميتو سيما فوريو. دونك المهم باش تفرجوا فيه جو كونساي انكم تانستاليو الاد بلوك، باسكو سينو بزاف د الاشعارات وبزاف ديال كيبقاو يخرجوا لكم دي ليان دي بوبليسيتي. المهم
غنخلي لكم حتى الاد بلوك الا بغيتو تيشارجيو، سي با سبونسوريزي. المهم كثرت في الهضره واقيلا 9 دقائق وانا هنا. غادي نمشي نصايب نكمل البروسيسوس ديال الكيكه ديالي. Et je vous retrouve après, je rentre dans ma chambre avec ma glace devant mon ordi. Yalla, je vous retrouve après. Abruptly canceled, and the one son who had no choice but to keep himself together. It's Job's Arrested Development. On the day of the Queen Mary party, Job remained faithful to Anne. لي في انا غادي نعس، نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، ونتلاقاو الفيديو الجايه. لقيتوني غادي نرطب يدي اي بي نط نطفيتو باسكو محتاجاش فين نطفيه. اي اون سو retrouve une prochaine vidéo. الا عجباتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو لي دي لايك وتابوناو ولا كنتو باقيين جداد في القناه. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.